السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نصنع لكم فخ للطيور. راح نحتاج إلى بوري، هذا البوري. راح نحتاج إلى حبل، وراح نحتاج إلى صندوق. هذا الصندوق ونحط هنا أكل، ولما راح نجر الحبل راح يوقع الصندوق هالشكل، ونحبس العصفور بعد ما يطلع. وهكذا صنعنا. إذا عجبك الفيديو لايك أو